انا بغيتك تعرفي اكولومبا ان هذا الشيء هذا ما عجبنيش وما غاديش نسمح به. وزيدون انت يلاه كي تعرفتي على ريكاردو، كيفاش غادي تمشي معاه وتعيشوا بجوجكم في الخارج؟ ها يا ربي، اش هاد المصيبة هادي؟ اش نهار؟ بابا انا راني مغرومه به. ولكن انت يلاه تعرفتي عليها بنتي. يعني كاع ما كتعرفيها كولومبا. قول لي واش باقي عاقل على راسك ملي تغرمتي بماما؟ انا كنحس من جهته بواحد الاحاسيس ما عمرني ما حسيت بها من قبل. انا راه بغيت نغامر. وعلاش اللي ما يبقاش هو هنا؟ علاش اللي ما تبقاوش في الشيلي وهنا بعدا تقدروا تشوفوا كي غتمشي الامور بيناتكم؟ لا لا ما يقدرش. علاش اللي ما يقدرش كولومبا؟ علاش اللي ما يقدرش يبقى هنا؟ ياك يلاه كي جا، علاش بغى يمشي من هنا؟ قولي لي مناش هربان؟ قولي. خالتي بلا ما تدخلي في هذا الشيء عافاك. ندخل ونتدخل بنتي. ماماك يلاه كي ماتت وخلاتنا، والوقت ما مناسبش باش حتى انت تمشي وتخلينا كولومبا. خالتك راها عندها الحق في هذا الشيء اللي قالت. وزيدونا بنتي، باسكوالا اختك الصغيرة راها محتاجه ليك. بابا راه باسكوالا صافي كبرات، وانا كنحس من ناحية ريكاردو باحساس رائع بزاف وما نقدرش نسمح فيه على قبلكم نتوما. سمعتيها جنارو؟ سمعتيها يا ربي. انا غنمشي من هنا حيت صافي قررت. لا انا غنحل. شوف حسن بلا ما تدخل. كي دازت الامور مع اليسيا؟ مزيان مزيان، ولكن خصني نخرجها من هنا وبغيتك تسلفيني طوموبيلتك عافاك. ولكن ياك حنا غاديين غدا. عارف بالحق هذيك السيدة راه حمقى، وانا متاكد عمرات راس بنتي اليسيا بالهضره. المهم بغيت نخرجها من هذه الاقامة، ما بغيتهاش تبات هنا اليوم. واش مدام ماتيلدي؟ انا ما عرفتش شنو عندها، ولكن بنتي اليسيا مبهوره بها بزاف وكاع ما باغا تمشي. انا كنظن باللي هي مبهوره اكثر بالحفيده ديال مدام ماتيلدي. شنو واش كتعرفيها؟ مزيان من لقيت بابا. لا ريكاردو كان غادي يحالو. باش كنت باغي نهضر معاك ريكاردو. لا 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 ما تمشيش. انا غير كنت باغي نقول لك بلي الا عذبتي بنتي غادي نقتلك. انا راه ما كنضحكش معاك، انا ما عندي غير بناتي بجوج، هما اللي عندي في هاد الدنيا، وما غادي نسمح لحتى شي واحد باش يأذيهم. واش شفتيه؟ راه هو هذاك ريكاردو. بقى عاقلة مني عاودت لك عليه في واحد البرا، راه رجع. خصك تبعدي منو كاتالينا، نتوما راكم اديتو بعضياتكم بزاف. الله يخليك الله يخليك ما تعاوديش تكرري نفس القصة ديال شحال هادي. عاود كنت عارفه كان خاصني نرجع للشيلي على قبل شي حاجة. انا كنت عارفه راه ريكاردو هو اللي كان كيعيط ليا. انا راه كنت حاسه بهذا الشيء يا ماتي، حاسه هو اللي كان كيعيط ليا. بلا ما تكذبي على راسك بنتي، هو ما باغي حتى شي حاجة. وعلاش في نظرك رجع للشيلي يا ماتي؟ واش غير هكاك؟ راه باينة باللي ريكاردو كان كيقلب عليا. حيت واخا هكاك كاع ما قدر ينساني. باينة انت راكي حمقى حمقى، كتفكري غير فيه وكاع ما هماك ديك البنت. البنت؟ ومن بعد انا راه كاع ما كتهمني هذيك البنت اللي عنده، سمعتي؟ انا كاع ما كيهمني واش ريكاردو مجوج ولا مطلق، هادشي ما كيهمنيش. داكشي اللي كيربطني به قوى من هاد الامور كلها. والام ديال هذيك البنت؟ ماماها ماتت، قالتها لي البنت، يعني بقى بوحدو. وانا متاكدة مزيان بانه باقي مازال كيبغيني. انا متاكدة حيت مني شفتو حسيت بحال الا ما كانش داز شحال من عام معاك بصح. ما عرفتش بعدا علاش كنشرح لك هادشي، حيت انت ما كتفهمي والو، حتى واحد ما غيفهم هادشي. وفين غادية؟ ما عرفتش، بغيت نخرج. انا باقا كاع ما مستعدة نشوف ريكاردو. خاصني نشم الهواء، انا محتاجه نشم الهواء حيت حاسه براسي متوترة. ما عرفتش انا شحال هادي ما حسيتش بحال هادشي. غادي نجيبها لك غدا في الصباح بكري. واخا بلا ما تشغل بالك. شكرا. انا عارفه بابا كيتصرف بطريقة غريبة، بالحق انت كيخصك تسمعي كلامه. انا راه صافي ولفت، حيت حنا ديما كنكونوا في بلاصة سعداء كنهربوا منها من بعد. حنا ما هربانين من حتى شي حاجة. واخا. وعلاش ما خليتينيش نقول بسلامه؟ حيت ما عندناش الوقت، هذا علاش. ديما ما عندناش الوقت. صافي طلعي، بارك عليا من الهضرة. شكرا. انت كاع ما كتصرفي بطريقة سليمة بنتي، هذاك الراجل مخبي شي حاجة. يمكن بصح خالتي، وانا دائما كنت كنتصرف بطريقة سليمة، بالحق دابا غندير داكشي اللي بغيت. دابا تشوفي، حيت في هذاك الفراش غادا تنعسي مزيانه اليسيا. كي خصك ترتاحي يا بنتي، حيت غدا في بحال هذا الوقت غادي نكونوا راكبين في الطيارة باش نمشيو للدار. انا ما بقاش كيعجبوني الطيارات. واش حكيتي سنانك؟ لا. سيري حكي سنانك. صافي راكي زعما كبرتي وما بقيتيش صغيرة. يلا بالزربه حكي سنانك واجي يلا تنعس. سربي. واش غتقول لي شنو وقع؟ الحاجة الوحيدة اللي غنطلب منك هي انك تعاوني باش نخلي اليسيا بعيدة على ديك الاقامة. ريكاردو واش وقعت شي حاجة؟ يمكن هذه اسوء حاجة وقعت لي في حياتي. ولكن بلاتي ياك انا وياك صحاب. يلا عاود لي شنو وقع. واش عاقل على هذيك البنت اللي تعرفت عليها في برشلونة؟ كنت عاودت لك عليها شي مرة. البنت اللي دايرة ال tatouage؟ هي النيت. واش كتبات لك؟ اكثر من هادشي كاينه في الشيلي يا صاحبي، وهي الحفيده ديال مدام ماتيلدي. هادشي علاش خرجت من الاقامة اللي كنت فيها. ما كاين باس؟ السلام. اجي، علاش اللي انت، علاش اللي جاية كتجري بحال هكذا؟ شنو وقع؟ انا محتاجه لشي واحد وما عندي حتى واحد من غيرك. بلاتي بلاتي تسناي، ياك لاباس؟ عنقني عنقني الله يخليك. دابا عاد حسيت براسي حسن. انا كنت محتاجه بزاف لشي واحد. كاينين شي اطفال كيكون عندهم اب وام، وشي وحدين اخرين عندهم غير واحد. هادشي ممكن، وانا غادي ندير اللي في جهدي باش ولدي ما تخصو حتى حاجة. بابا. نعم بنتي. كنبغيك بزاف. عرفتي هو راه مغامر بحالي انا، واحد المغامر كبير اللي قرر انه يعيش حياته بحاله بحال ناس اخرين. هو جذاب بزاف ولكن كيخوف، حيت كيخليك تكتشف شي امور ما كتكونش عارفهم ويردك بحال ما عارف والو. عرفتي كلشي كان هو هذاك، كلشي كان مزيان، كلشي كان هو هذاك حتى النهار اللي عطاني داكشي اللي ما كنتش باغا. جيتيني بحال كتهضري على شي واحد ما عندوش الوجود. على شبح انا تعذبت. فهمت. المهم دابا عاودي لي علاش اللي اختاريتي انك تبعدي عليه الا كنتي مغرومه به بزاف؟ عرفتي كطرح بزاف ديال الاسئلة، راك صديقي ماشي ال psychiatre ديالي. اييه، ولكن حتى الاصدقاء كيطرحوا الاسئلة. انا كاع ما كيعجبوني الاسئلة، باش هكذا نعرفوا بعضياتنا اكثر. ولكن انا كاع ما بغيتك تعرفني.